قلت لهم فين هي؟ قال لي راه في l'ambulance، راه ماتت. واو صاحبي. 2023 شهر 6، بداية ديال شهر 6، كنت كنصور واحد المسلسل في العدولات في عين الشق. كانوا عندنا ديكور، كنا كنصوروا l'extérieur شويه، ولينا كنصوروا في واحد الدريبه شويه، كنصوروا في الدار. انا في كل مره فاش كنبغي نصور، دائما التليفون ديالي كنحطو في الحوايج ديالي، ملي كنلبس الحوايج بلاصة costume. ال personnage، بلاصة costume عند costumière. زعما عقلوا على واحد ثلاثة الحوايج، هاد ثلاثة الحوايج زعما اللي غادي نقولهم مهمين بزاف. اول وحده هي انه حوايجي دائما كنخشي فيهم التليفون، وهذاك النهار بالضبط اللي خليت تليفوني في الجيب ديال ال personnage اللي انا ممثل به. بدينا كنصوروا شويه، جات بين ال prise و prise، شديت التليفون ديالي، درت صونات لي واحد النمره. صونات لي واحد النمره. هذه هي الحاجة الثانيه، انا ما كنجاوبش على النمرة اللي ما كنعرفش. وكون ما طراوش واحد ثلاثة الحوايج كانت غتكون نهاية ماساويه. وحيت هاد ثلاثة الحوايج كلهم validés وكلهم تكروشاو عليهم بال validé، ما طراتش حاجة ماساويه. الاولى هي قلت لك التليفون ديالي ما حطيتوش في حوايج ديالي، حطيتهم في جيبي. ثاني حاجه، ما كنجاوبش على النمرة اللي ما كنعرفش. هذاك النهار جاوبت بالضبط، جاوبت: الو، السلام عليكم، الو. لقيت خويا كيبكي، خويا كيبكي، خويا اللي كبر مني كيبكي، كيقول لي: زهير، زهير خويا، وهذا راه اختي، حيت عندي اختي انا asthmatique. قال لي: شوف، غادي تجي كتجري، هذا راه اختك راه كتموت. قال لي راه اختك كتموت. OK، كيفاش ال plan؟ قال لي راه تزاد عليها الحال وما بقاش كتنفس مزيان وهي asthmatique وداك الشيء. قلت ليه واش زعما بحال ديما راه دير لها فونطولين غادي؟ قال لي لا، راه دارت فونطولين، حنا غادي نبدا دابا السبيطار ديال الحسني. وهذاك الوقت اللي حنا فيه كنصور فيه واللي فيه هذا، الوالدة والوالد ما كاينينش، كاينين في ميريكان، ما كاينينش. كيمشيو 6 شهور ويجيو 6 شهور، كيمشيو عند خويا الكبير، كيمشيو عنده، كيجيو 6 شهور. هذاك الوقت ما كاينينش، وغالبا من ما كيكونش الوالدين كيطراو بحال هاد اللعيبات. قال لي انا راه هزيتها بالموتور ديتها للحسني. قلت لي دوزها ليا. كتبكي حتى هي، كتقول لي: ما قدرتش، اجي اجي عندي، غنموت غنموت. كتموت. اش درت انا؟ انا الطوموبيل يلاه بيعها، يلاه عطيت للسماحي باع لي الطوموبيل، باعها، كنتسنى غنشري الطوموبيل ديالي الاخرى. اش درت؟ هزيت ال régisseur، هزيت ليه السوارت، قلت ليه السوارت ديال الطوموبيل ديال ديك واحد الطوموبيل، بلا نقولوا الماركه، قلت ليه راه ديك الطوموبيل ديال ال régisseur اللي كيوصل les artistes. انا مشيت بحوايج personnage، تليفوني هو اللي عندي، ما عندي لا فلوس لا حتى لعبه. خديت الساروت، قلت لخو المخرج régisseur معنا، قلت ليه طلع عاوني. هزيت الطوموبيل انا من العدولات، كنهبط l'autoroute اللي كاينه في 2 mars direct الحي الحساني، الضوء الاحمر، طلعت مع ديك، طلع الضوء الاحمر، كنحرقو، كنطلع فوق من ال dos d'âne، كنمشي بالجهد، كنطلع فوق من التروطوار، كنكلاكسوني باق. واحد البوليسي تبعني بالموتور كيقول لي: وقف وقف، راك زعما راه 60 مخالفة وراك. قلت لي ما تدوش معايا، ما تدوش معايا، انا غادي. هذا بحال كيقول لي الاخر اللي كيقول لي مشكل كبير، مشكل كبير. هو كيقول لي تابع وقف، وانا ما كنشوفش البوليسي، كنشوفه في الطريق، خصني نوصل للسبيطار. مشي وصلت للحساني، الطوموبيل خليتها في الطريق، هبطت. السيد اللي غيرجع الطوموبيل خصو يرجع للبلاطو، دار الطوموبيل، شاف البوليسي وقف عليه داك الشيء، شرح لي، قال لي راه اختو راه هذا كتموت عندها في السبيطار. قلت ليه واخا. ركبت انايا في سميتو، كنقلب اختي. قلت لهم فين؟ قال لي راه في l'ambulance، راه ماتت، راه واقيلا راه في اواخر كتموت. ما شفتش ورايا، الطوموبيل بقات في وسط الطريق، l'ambulance بدات غادا تسديها من الحسني لموريزكو. دايرين لها واحد الماسك، دايرين لها واحد الماسك ديال التنفس في نيفها. وزعما تحية زعما القطاع الصحة اللي عندنا حنا، داروا المجهود اللازم. غير انا فاش طلعت لقيت اختي، واختي معنا واحد المراة حدانا هي وراجلها، هما غاديين بهم موريزكو. معايا خويا، خويا خلى الموتور مملوكيش في حدا السبيطار، زعما اي واحد يجي يديه. انا ركبت تما، ركبت هزيت اختي، كنشوفها زرقاء، صافي كنقول اختي عمرني ما شفت هذا المنظر، donc كتكون يا مات، انا باقي ما عرفتش واش ماتت ولا ما ماتتش، حيت ما عمرو وقعت لها الحاله، وزرقاء من جهة حناكها وجيت هنا. انا بقيت يلاه تحركت، قلت لمول l'ambulance، قلت لي شوف، غتوصلني لموريزكو في اقرب وقت، قلت لي في اقرب وقت ممكن، الفلوس اللي بغيتي نعطيها لك. مسكين هو مشى كيجري، كيضرب في ال dos d'âne، كنتهزو انا وخويا واختي وداك السيد اللي مريض وديك السيدة اللي معاه، كنتهزو. وانا شنو درت؟ هزيت الماسك، قلت بلاش نشوف واش كيدوز لها شوية ديال الاكسجين ولا ما كاينش. درت الاكسجين عندي، جاني. شوية ما insuffisant داكشي. قليل. حيدت، شديت لها فمها، سديت لها نيفها، كندير كنصوت لها فمها، كندير لها bouche à bouche من فمي لفمها، ملصقين les bouches. كندير عاد شويه، تنفست الصعداء، فهمتي؟ درت كنزيد عاوتاني، بكثرة ما كنعطيه انا دخت، انا خرجت بزاف ديال السوفل، دخت. خويا حدايا paniqua، ما عرف ما يدير، كيبكي وكيقول لي تخيل خوك يلا الشعر بقى وغيدير هذيك. واش اشرف؟ اشرف خويا. اشرف. مزيان. فراسك الاخ ديالو، تحية ليه، ظريف الله يعمرها دار. عزيز على رشيد. عزيز عليا انا، عزيز عليا. اصلا فمو ما تيتسدش، واخا كاع يبغي يسدو كتبقى واحد اللعيبه. بديت كان هذا دخت، واحد الوقيته كنقول ليه صوت انت، صات هو، قلت لي باش تقدر تعاوني شويه. هو فاش كيصوت جبدت انا التليفون، قلت للسماحي فينك؟ قال لي انا كنبيع ونشري في درب ميلا. قلت لي دابا غتجي عندي الموريز. لي صوتو. عيطت للمدام ديالي، قلت لها غيتا فين؟ قالت لي انا يلاه طالعه من بوزنيقه، كنت في البحر مع صاحبتي. قلت لها غتجي عندي هذا هادشي كله درته في دقيقه، deux appels، غتجي عندي موريزكو اختي كتموت، غتجي عندي موريزكو اختي كتموت. جاو، فاش وصلنا ما فهمتش كيفاش هذاك السيد، الله يرحم ليه الوالدين، هذاك السيد اللي صاحب بينا الطوموبيل، ما فهمتش كيفاش وصلني من الحي الحسني لموريزكو بواحد السرعة خياليه، زعما الله يرحم لي الوالدين. المدام ملي قلت لها داك الشيء عيطات هي لواحد la cousine ديالها، عيطت باش توجد la réanimation اللي كاينه في موريزكو، باش توجد داك الشيء باش ما نتعطلوش بزاف. جات ال brancard، خرج بال brancard، خرجت درنا ال brancard وهي عم شديت انا هذا، انا صندالتي ما عرفت فين هي، طاحت لي صنداله مشات. خويا تليفون ديالو ديال اختي اللي شاده، زعما شاد لها التليفون، مشاو التليفونات ما عرفوش فين مشاو، لدابا باقي ما كيقلبوا عليهم، ما كاينينش. مشاو اراك ليا، وصلنا هزينا وانا غادي وكنفخ فيها، انا غادي وكنفخ وهي غاده من الطوموبيل دخلت la réanimation، هي غاده وكنقول لها هاد الثانية راه غنعتقها فيها، زيد اوف اوف كنزيد. وصلنا يلاه بغيت نمشي للباب ويجي واحد خينا ويقول لي قيدها في الكرتونه، واحد ال sécurité ولا سمي، يا ربي اسمح لي من جهته، مع قال لي قيدها، وانا كنشوف اختي كتموت ضربته بكروشيه. هذا خطا درت، ضربته بكروشيه، ما حيت من بعد اعتذرت منه لانه بحال عرق لي طريقي، لانه انا خصني نمشي ساليس la réanimation، خصها تمشي هي. عاد هضر معايا انا ديك الساعة وهي وقفني ووقف ال brancard، قال لي تتقيدها والسيدة كتموت. ضربته بكروشيه، شاد معايا، بقينا طنجه. واحد البوليسي قال لي جلس انت هنايا، قلت لي درت الفوضى شويه، درت الفوضى. دخلات هي la réanimation، دخلات السيدة اللي قالت لها المدام ديالي وجداتها باش تقضي الغرض لاختي. دخلات la réanimation، الباب تسد، انا بقيت مع البوليسي. علاش درت؟ وتساب ان ذاك البوليسي ولد دربنا، قال لي يا زوير عمرني شفتك بحال هكا. قلت له وانت شوف اختي كتقول لي ويلي ابتسام هذا ولا هو معاون معنا ذاك البوليس. قال لي اسمح الدري راه ماشي بحال هكا. قال ذاك السيد، قال لي شوف غتسمح ليه راه ماشي هو هكا، راه الدري الله يعمر هذا راه اسمح ليه. بست ليه راسو. من بعد انا ديك الساعة كنت out. وجات السماحي، مسكين الله يعمرها دار، الله يخليه لي صاحبي intime، الله من اعز صحابي اللي رجل ديال بصح. قلت ليه عطيني الفلوس، قلت لي اللي جبدتي عطية للسيد خليه يمشي مول l'ambulance. جبد وقيله شي 800 درهم ولا شي 1000 درهم عطاها ليه. الاخر كيرحم ليا في الوالدين، وانا كنشوف فيه paniqué، كنقول يلاه كيبوس فيا وانا كنبوس فيه على داكشي اللي دار هو حيت عاونته بالفلوس. قلت له هو الدري غيخلصك سير. مشى سماحي جرى لي واحد ال boisson باش ترجع لي السكر حيت بحال دخت. الوالدة اجاك في ميريكانيه والوالد وصل لهم message ان بنتكم ماتت. هادي بعدا مع طاحت لي panique، عرفتي بحال طلعت لي erreur syntaxe erreur 404 في راسي، ما قدرتش. دخلات كنقول يا ربي تكون بخير، يا ربي زعما يا ربي تكون بخير وعلى خير. والمدام معاونه معايا، زعما بنت الناس الله يخليها ليا، كان زعما مراتي. لا دابا لا ليا وحفظها ليا وخليها ليا دار ظريف. دخلات، انا بغيت نعرف ديك الساعة واش la réanimation داروا لها شي حاجة عتقوها ولا ماتت، حيت انا كنشوفها vraiment ماتت، ولا كنت تعتقات فيها شي حاجة راه انا هو اللي عتقتها. خرج جا داك البوليسي شاف واحد السيدة قال لي هذه راه خدامه هنا في infirmière، شوف هضر معاها تواصل معاها. قلت للسيدة في الباب، قلت لها الله يحفظك واش اختي شويه؟ قالت لي بلاتي راه خدامين فيها، راه كيخشاو لها شي تيوات، راه كيقرعوا فيها وما عرفت شنو كينفسوا فيها. قلت لها OK، قلت لها OK الله يرحم الوالدين. وانا في الباب ومراتي وسماحي وخويا واقفين عندي في هذا ومغطيني ومخص واحد هذا شويه. البوليسي تا هو بدا كيعاون، بدا كيبعد الناس وداك الشيء، خشاونا في واحد القنيته وكنتسناو حنا الامل من ديك الباب يخرج يقول لنا راه بخير وعلى خير. شوية جات عندي السيدة قالت لي زهير اختك راها بخير. مني قالت لي اختك راها بخير ما تيقتش. انا قلت هذه هي الهضرة اللي كيقولوا للناس اللي كيكون توفى لهم شي واحد. راه بخير باش ما كيصدعوش في راسو، باش من بعد عاد كيبداو معاه. قلت لها ما تيقتكش ما تيقتكش، وكنبكي كنبكي لانه هيجان بكثرة ما صبرت بكيت. انا كنبكي في الحقره وكنبكي في ملي كتقال عليا شي حاجة كثير. قالت لي يا زهير زهير راه كنهضر معاك دابا، راه هادشي اللي كنقول لك انا فيه راه بصح، راه اختك راه فاقت راه بخير. قلت لها واش فاقت بخير؟ واخا حبستها في الباب. قلت لها غتدخلي وغتجي عندي وقولي لي عاوتاني واش بخير باش نشوف. دخلات درت لها اختبار ورجعات قالت لي راه دوات كاع. قلت لها مني دوات، كتسمع فيا المدام وكتسمع فيا خويا. قلت لي مني دوات وسير عندها وقول ليها اشنو سميت بابا، قولي ليها اشنو سميت بابا. بابا ما عارف حتى واحد تما ما عارف شنو سميتو. الا دخلات ورجعات عندي وقالت لي سميت بابا كنعرف انها بصح. هذه ذكية هاد اللعيبة. قلت لها بلاتي دخلي وانا حبستها في الباب ما كاينش من تسول. قلت لها شنو سميت بابا، جي عندي قولي لي شنو سميت بابا. مشات ما كاينش حتى 30 ثانية رجعات قالت لي باك سميتو بشعيب. ماشي بكيت انا مني قالت لي بشعيب، عرفتها بصح انها هي اللي قالتها لها، ماشي بكيت. شوف اجهشت بالبكاء. c'est normal زعما بواحد الهستيريا بديت كنبكي وكنضرب في يدي زعما فرح وهلع وخوف والانتصار وكاع هذاك الشيء. والحمد لله انها فقت. من بعد خرجوها لينا في brancard. انا ديك الساعة وليت كنفرق في الفلوس اللي بقى كنفرق هكا خويا شكرا، بديت كنفرق. عطاني السماح، انا ما عندي حتى ريال، السماح عطاني فلوس. رجعنا المدام تكلفات غسلات ليها وقاداتها ومشات داتها للدار وصبناتها كاملة ودارت معها زعما من les gestes اللي انا كنشوف مراتي دارتهم زعما زوينين كيبينوا انها بنت الناس وانا افتخر. الغد لي مشينا انا كان خصني نصور، الاخرين كيعيطوا لي كيقولوا لي رجع البلاطو، وانا حيت كيتيت البلاطو وديك بقات ديك ال prise خصها تصور. الغد ليه 8:30 كنت في موريزكو، داروا لها سكانير السيدة وداك الشيء. دخلنا عند الطبيبة وقلبت لها les poumons، دارت لها راديو، دارت لها سكانير، شافتها قالت لها انت الحالة ديالك راه بزاف بزاف avancée. قالت لي زعما راه مني قالت لها هادشي، قالت لها هادشي نقول واحد الكلمة، انت كنتي متي وخوك اللي حياك، فكوا رقبة. قالت لي خوك حياك لانك انت vraiment كنتي متي لولا انه تبت الله في ديك اللحظة ودار لك la bouche à bouche، لانه هو ال secourisme الوحيد اللي كان خصو يعمل. ولو واو صاحبي شوف قبل، شوف قبل، شوف فاش دخلت.